غياب تام للاعبي الأهلي عن التشكيل المثالي للجولة السابعة من عمر الدوري المصري بعد الأداء المخيب أمام إنبي، ورباعي الزمالك عبد الله السعيد ودونجا والونش وعمر جابر يتصدرون المشهد بعد الفوز على الاتحاد بهذه الجولة. الأهلي يشكر شباب بلوزداد الجزائري على الاستقبال الحافل للفريق بالأمس والسهولة الكبيرة التي لقاها الفريق بعد وصوله للجزائر، ويؤكد أنه أمر ليس بجديد على الأشقاء. الصحافة الجزائرية: عبد القادر عمراني مدرب شباب بلوزداد متخوف من وقوع لاعبيه في فخ الاحترام الزائد للأهلي بعد الخسارة ذهابا بسداسية، ويحذر كثيرا من هذا الأمر خلال التدريبات، ويؤكد للاعبيه مرارا وتكرارا أن التفريط في الفوز بهذا اللقاء قد يطيح بهم خارج مسابقة رابطة الأبطال مبكرا. الأهلي يخوض تدريبه الوحيد في الجزائر مساء اليوم في الساعة 7 مساء بتوقيت القاهرة والسادسة بتوقيت الجزائر على ملعب المباراة، وكولر يأمل في الاطمئنان على جاهزية وسام أبو علي وكافة اللاعبين. مارسيل كولر يطالب لاعبي الأهلي بعدم التركيز مع جماهير شباب بلوزداد في مواجهة الغد، ويحذرهم بشدة من التهاون أو الاستهتار أو التقصير في تنفيذ التعليمات الفنية. إسلام سليماني مهاجم شباب بلوزداد يحاول شحن طاقة زملائه برسائل قوية وحماسية في التدريب الأخير لتقديم كل ما لديهم في مواجهة الغد ورد اعتبارهم بعد الهزيمة ذهابا بنتيجة صعبة أمام الأهلي. أكرم توفيق يؤكد لزملائه في الجزائر أنه بالفعل تلقى عرض من نادي الشمال القطري، لكن لا صحة لكل ما يثار في مصر عن اتفاقه مع مسؤول النادي القطري على التواجد معهم، وأنه حتى هذه اللحظة يمنح النادي الأولوية ولا يمانع التجديد. الأهلي يستفسر من وكيل البرازيلي إيفرتون عن حقيقة ما يثار عن وجود إصابة لدى اللاعب في عضلات البطن ستمنعه من اللعب لنهاية شهر يناير قبل حسم الأمور مع ناديه. ومصدر يؤكد أن النادي لا يتحرك نحو اللاعب البرازيلي فقط، ولديه أكثر من بلان يعمل عليها تحسبا لفشل التعاقد مع اللاعب البرازيلي لأي سبب، خاصة أنه ليس هناك وفاق حتى الآن على المقابل المادي ولا طريقة السداد. الأهلي يتأكد من عدم وجود شروط جزائية في عقد اللاعب البرازيلي إيفرتون مع نادي بانيك سترافا التشيكي حاليا، وأنه ليس أمامه سوى خيار التفاوض مع النادي التشيكي وتلبية مطالبهم المالية الكبيرة التي وصلت ل 2 مليون و300 ألف يورو إذا أراد ضم اللاعب. موقع وين وين العربي ينشر تقرير فني مفصل عن إيفرتون الجناح البرازيلي، ويؤكد خلاله أنه سيكون نقلة نوعية في أداء الفريق الأحمر حال إتمام الصفقة، خصوصا أنه الأكثر صناعة للفرص والأكثر تسديدا في الدوري التشيكي والأكثر دقة في التمريرات الطولية، ويسجل أهداف فوق المتوقع بكثير رغم كل الأنباء التي تشير إلى وجود مفاوضات جادة. أحمد شوبير يواصل إثارة الجدل ويؤكد أن كولر حتى الآن لم يحسم موقفه النهائي من التعاقد مع البرازيلي إيفرتون، والجماهير تؤكد أن شوبير يحاول التمهيد لفشل الصفقة أو عدم قدرة النادي على ضم اللاعب. تقارير جزائرية: بغداد بنجاح يأمل أن ينجح الأهلي في إقناع مسؤول الشمال القطري بالتفريط في خدماته لرغبته الشديدة في خوض تحدي جديد مع واحد من أفضل الأندية في القارة السمراء. تقارير صحفية تؤكد أن نادي الشمال القطري ليس وحده من يفكر في التعاقد مع بيرسي تاو، وأن هناك اهتمام من قطر القطري باللاعب أيضا. تقارير صحفية تؤكد أن رام ربيعة وزيزو ضمن اللاعبين المهتم الشمال القطري بالحصول على خدماتهم حال فشل محاولات الأهلي والزمالك تجديد عقودهم خلال الفترة القادمة. مدرب فاركو يؤكد أن ناديه لا يمانع بيع محمود جاد أو أي لاعب آخر في الفريق لكبار الدوري طالما سيكون هناك استفادة مالية. صحف الجزائر تنقل تصريحات حازم إمام عن تعجبه الشديد من تفريط الأهلي بلاعب مميز مثل القندوسي بسهولة، وتمنيه أن يكون لاعبا في الزمالك الفترة القادمة. والد أحمد سيد زيزو يتفق مع ممدوح حباس على الحصول على شيكات مطرخة بمواعيد محددة لضمان حصول نجله على مستحقاته في المواسم القادمة. ممدوح حباس يعرض على هنا بوريدة واتحاد الكرة 20 مليون جنيه وجدولة باقي مديونات الزمالك لكي يقدر الأبيض على قيد اللاعبين الجدد، ويستعين بوزير الشباب والرياضة أشرف صبحي لإقناع رئيس الاتحاد بالأمر. إدارة نادي الزمالك ترفض طلب جروس رحيل شيكابالا وحمزة المسلوسي وتتمسك باستمرار الثنائي مع الفريق رغم عدم قناعة المدير الفني بهم. محمود شوقي الناقد الرياضي يطالب النيابة العامة بالكشف عن الإجراءات الإدارية الخاطئة في سفر أحمد رفعت للإمارات والمتسبب فيها وعدم التكتم على هذا الأمر، خاصة أن قضية اللاعب قضية رأي عام ومن حق الجميع أن يعرف من هم المسؤولين عن الواقعة، بعدما حصل الإسماعيلي على نقاط المباراة أمام فيوتشر بسبب خطأ إداري. الاتحاد السكندري يطالب بالحصول على نقاط مباراته أمام مودرن سبورت بسبب تكرار نفس الخطأ أمامه وتواجد 6 لاعبين بقائمة فريق مودرن للمباراة. أحمد عبد القادر لاعب قطر القطري والمعار من الأهلي: أنا تحت أمر النادي لو أراد عودتي وأعرت النادي قطر القطري لمدة موسم واحد فقط، ولا أمانع العودة للأهلي بالطبع، ولكن لن أعود من الإعارة لأبقى بديلا في الأهلي دون الحصول على توضيح من الجهاز الفني. وطبيعي جدا أن أكون متواجد مع الأهلي في كأس العالم للأندية لأن إعارتي لمدة سنة وستنتهي قبل البطولة.
وطبيعي جدا أن أكون متواجد مع الأهلي في كأس العالم للأندية لأن إعارتي لمدة سنة وستنتهي قبل البطولة. كانت أمنيتي أن أكون موجود مع الأهلي في البطولات الأخيرة من أجل مساعدة الفريق، لكن هذا الأمر كان خارج عن إرادتي. أحاول العودة إلى مستواي وتعويض الفترة الماضية وأتعرض لضغوط، ولكن الضغوط الإيجابية تكون أفضل، والضغوط جزء من كرة القدم، وانتقاد الجماهير لأي لاعب يجب أن يسمع اللاعب لكي تكون دافع له. أحترم النقد البناء وأتجنب الانتقادات السلبية. مارسيل كولر هو السبب الرئيسي الرحيل عن الأهلي لأنه توجد أشياء كثيرة كانت غير مفهومة بالنسبة لي ولا أعلم كيف أتعامل معها، ولا يوجد أحد يعرف التفاصيل. هو مدير فني وله كل احترامه وتقديره، ولكن توجد بعض الأمور يجب أن تكون واضحة لأي لاعب في العالم. لم أسمع كولر يقول أنني أصدر طاقة سلبية في الفريق ومن حقي كلاعب كرة قدم أن أكون حزين من عدم المشاركة، ولكن أصدقائي ليس ذنبهم أن نكشر في غرف الملابس. ولم يحدث أي تواصل بيني وبين المدرب السويسري أثناء فترة الإعارة. من الوارد أن يأتي لاعب في فترة من الفترات يتعرض لتراجع مستوى، لكن أنا دخلت في أكثر من سنة لا أشارك بشكل مستمر، وظليت لمدة سنة كاملة لا يوجد أحد يسمع عني في النادي ولم يحدث بسبب أي مشكلة. الموقف الذي حدث بعد مباراة الهلال بسبب تبديلي في الشوط الثاني ومن بعدها لا يوجد أي شيء بدر مني، وتعلمت من هذا الخطأ ولم أرتكب أي فعل آخر. قبل كأس العالم للأندية الماضية خرجت من القائمة رغم أنني كنت غير مصاب وجاهز وواقف على قدمي، وتعرضت للإصابة بعد إعلان القائمة بسبب حزني على هذا الأمر، وظليت لمدة 4 أيام في التدريبات لا أعرف سبب استبعادي. في النهاية احترمت رأي المدير الفني وحاولت أن أصل لشيء بخصوص سبب استبعادي دائما ولم أصل لأي شيء للأسف، وكولر لم يعطيني سبب مقنع. كل التدريبات يتم تصويرها، وقلت لكولر أخرج لي لقطة فيديو واحدة تدل أنني مقصر، وقال لي في النهاية هذا قراري. وأعترف أن العلاقة مع المدير الفني في تلك الفترة لم تكن في أحسن حال. لا يوجد أي حديث بيني وبين نادي الزمالك، وكل ما يصار كلام، وأنا رجل أهلاوي ومرتبط بعقد مع الأهلي حتى 2027، ومددت عقدي سنة قبل خروجي للإعارة. موسيماني هو أفضل مدرب تدربت معه بسبب صراحته. أبلغني أن مشاركتي معه بنسبة 5% ومنح لي الحرية في الاختيار، وبعدها ب3 أيام انتقلت النادي سموحة. محمد عبد الجليل لاعب الأهلي السابق. أتوقع فوز الأهلي على شباب بلوزداد 2-1، والفريق الجزائري سيضغط منذ بداية المباراة والأهلي سيخطف اللقاء في النهاية. فريق شباب بلوزداد لا يوجد أمامه سوى المكسب في هذه المواجهة، ولذلك سيبدأ المباراة ضاغطا من أجل الفوز وسيفتح الملعب، والأجواء هناك ستساعد الأهلي على التركيز وتحقيق المكسب. وأتوقع فوز بيراميدز على الترجي بنتيجة 1-0 رغم صعوبة اللقاء. مارسيل كولر مدرب كبير، ولكن تصريحاته بعد المباراة الماضية لم تكن منطقية. هناك لاعبين في الدوري المصري جيدين، والأهلي لن يتمكن من ضم أكثر من لاعبين أجانب بسبب اللائحة وعدم وجود أماكن أخرى في القائمة، وفي ظل حاجة الفريق إلى أكثر من لاعب آخر فليس أمام المدرب سوى خيار اللاعب المحلي. لذلك استغربت تصريحاته جدا. لاعب مثل أسامة فيصل لاعب جيد جدا، وكان سيكون خيار جيد لو تواجد مع وسام، وليس شرط أن يسجل المهاجم أهداف دائما، ودور المهاجم لا يتوقف على تسجيل الأهداف فقط. وزيكو والبنوبي لاعبين جيدين وكانوا خيارات جيدة أيضا، وزيكو خصوصا كان من الممكن أن يقدم الإضافة للفريق. التونسي محمد الضو كريستو كان سيفيد الأهلي في الوقت الحالي لو كان موجود، والأهلي يحتاج للتعاقد مع ظهير أيمن في ظل ما نراه في الفترة الأخيرة في غياب محمد هاني. أكرم توفيق مستواه متراجع ولا يقدم أفضل مستوى لديه في مركز الظهير الأيمن. وائل الأباني. مواجهة الأهلي وشباب بلوزداد ستكون صعبة في ظل الأجواء في الجزائر بعد الخسارة ذهابا بنتيجة 6-1، ولاعبي الأهلي لابد أن يتناسوا نتيجة مباراة الذهاب تماما وخوض مواجهة العودة بكامل تركيزهم لتجنب الخسارة على أقل تقدير. كهربا في الأصل جناح ويمكنه المشاركة في هذا المركز في ظل النقص العدد الواضح في هذا المركز وغياب رضا سليم وطاهر محمد طاهر. مارسيل كولر مدرب جيد جدا، لكن مؤخرا تركيزه غائب تماما، وما كان يميزه في البداية أنه كان لا يفتكس كثيرا في التشكيل وكانت علاقته جيدة بجميع عناصر الفريق، لكنه مؤخرا افتقد التركيز وأصبح يفتكس في كل مباراة ولا نعرف ماذا يريد. وعلاقته أيضا بالعديد من لاعبي الفريق ليست على ما يرام مثل كهربا ورضا سليم وبيرسي تاو وأفشة، والمدرب السويسري أثر معنويا على رباعي الفريق، وخاصة كهربا الذي كان يسير بشكل جيد وجلس بديلا بسبب موديست الفترة كبيرة. المدير الفني لو ظل في هذا الطريق ستنتهي علاقته بالأهلي بلا شك، ولكن لو استعاد تركيزه سيستمر مع الفريق لكأس العالم للأندية.